فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا الذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون إن كنت صابر هات الشيخ محمود صابر. ايوه حاج ثلاثة أكبر عليك. أثنى وثلاثة ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها ماشي حبيبي عم محمد. الله أكبر.
كماني محمود، شيخ محمود لسه التالتة بقى وانت عارف هي ايه؟ شطب عظيم. يا اخي تعبت اعصابنا والله، تعبت اعصابنا والله. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها. محمد على الكرسي ولا انت؟ خلوك محمود والنبي ترجع مريم بنت عمران تاني. النبي سيدنا معلش ومريم بنت عمران. محمود بقاش حد يشوف محمود. وصدقت بكلمات الله يا مولانا والعالم الاول يا اكبر يا عم. كل فلوس يا علم كل عين يا اكبر يا عم محمود. الله يا علم يا اللي مفيش منك ابدا يا اللي فرجت اجيال الله. انت هبلت يا راجل والله. وما احمد يا اخي بالامانه لو رحت نسمع يا اخي تاني كمان واحده يا اخي، كمان يا اخي. ونفخنا وصدقت بكلمات ربها لا
لله بسم الله الرحمن الرحيم محمد في بقول لك محمد في خلق الإنسان من علق صلى عليه. وربك الأكرم الذي علم ايه شايف الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق هذا الخلاق العظيم. بسم الله Yeah.